بدأت اللجنة الدولية للصليب الأحمر التعاون مع السلطات العمانية في 2015، وهذا كان مرتبط بالأزمة الإنسانية في اليمن. في البداية كانت الحوار مع البعثة الإقليمية للدول مجلس التعاون الخليجي في الكويت، وطلبت السلطات العمانية أن تكون قيام مكتب وموجود في السلطنة للتعاون في شأن المساعدات لليمن. دعوة السلطنة أو تعاونها مع الصليب الأحمر في مجال المساعدات الإنسانية وبالأخص في اليمن هو نابع أيضا من إيمانها بضرورة تقديم المساعدات لهؤلاء الذين يعانون من المشاكل أو من الحروب، وأفضل الطرق للقيام بذلك هو ما يقوم به الصليب الأحمر، وذلك لتراكم الخبرة وتراكم الثقة. إذن فتح مركز لوجستي في محافظة الظفار في صلالة لموقعها الاستراتيجي والقرب الجغرافي في اليمن والبنية التحتية القادرة على الاستجابات الاحتياجات الإنسانية في اليمن فيما يخص الإيصال المساعدات الإنسانية الغذائية والغير الغذائية. ميناء صلالة هو أكبر ميناء في سلطنة عمان ومن أكبر الموانئ في الشرق الأوسط. يعتبر ميناء صلالة بحكم موقعه الجغرافي قريب جدا من الأسواق الرئيسية كأسواق شرق أفريقيا وشبه القارة الهندية، وبحكم وجوده قريب من الخط الملاحة الرئيسي الذي يربط الشرق بالغرب، فيعتبر من أفضل الموانئ المحورية لإعادة التصدير أو لإعادة الشحن. ومن أبرز النقاط للتسهيل العمليات الإنسانية من قبل السلطات العمانية هناك دور مهم جدا للهيئة العمانية للأعمال الخيرية التي تسهل الأمور الإدارية من قبل الجمارك والشرطة العمانية لتسهيل دخول وخروج المساعدات إلى ومن السلطنة. تربطنا علاقة قوية حيث أننا نعمل في نفس المجال الإنساني والمجال الخيري. ارتأت حكومة صاحب الجلالة الموقرة على سلطنة عمان أن تلعب دور إنساني وحيوي في مساعدة الشعب اليمني، إن هناك في حاجة ماسة إلى تقديم مساعدات في العمق اليمني، وبالتالي اللجنة الدولية للصليب الأحمر هي خير مثال للقيام بهذه المهمة. والحمد لله رب العالمين تم التعاون الكامل مع اللجنة الدولية للصليب الأحمر بتقديم وتخليص كل الأمور اللوجستية والجمركية بالنسبة للمساعدات المتوجهة إلى وين؟ إلى اليمن الشقيق. وبالتالي كل المواد اللي تجينا من خارج السلطنة تقوم الهيئة العمانية للأعمال الخيرية بالتعامل معها من حيث الأمور القانونية إلى آخره بالتعاون المباشر مع اللجنة الدولية للصليب الأحمر. إعفاء اللجنة الدولية من رسوم الضرائب ورسوم الجمارك يخفف من التكاليف التشغيلية وتسهيل عبور المساعدات الإنسانية لإيصالها للمتضررين وتخفيف معاناتهم في أسرع وقت. منظمة الجمارك العالمية وأيضا قانون الجمارك لدول مجلس التعاون أيضا أعطى اهتمام وميز العمل الخيري والعمل الإنساني بميزة اللي هو الإعفاءات الجمركية. واحدة من الإعفاءات المنصوص عليه في قانون الجمارك اللي هو الإعفاءات للأعمال الخيرية وللجمعيات الخيرية والجمعيات الإنسانية بشكل عام لتقدم خدمات قليلة للمجتمع للإنسانية بشكل عام. في إطار الاتفاقية مع ميناء صلالة وطرحها لحلول مرنة متعلقة في الظروف في اليمن سواء لتخزين المساعدات أو لنقلها إلى اليمن في أسرع وقت. هو طبعا يعني نحن ننظر إلى المنظمات الإنسانية بصورة عامة بنظرة مختلفة عن المؤسسات التجارية، يعني نحن نتفهم هذا الجانب، وأيضا نحن كجزء من مسؤوليتنا الاجتماعية والإنسانية أيضا نحاول أن ينعكس هذا على خدماتنا وأسعارها بالنسبة لهذه المنظمات. نحن لدينا اليوم في المنطقة الحرة اللجنة الدولية للصليب الأحمر متواجدين معنا، فيعني هذا جزء من مسؤوليتنا. بعد 6 سنوات من التعامل والمساندة من السلطات العمانية كان هناك تطور
التعاون في مجالات أخرى، وهي مثلا تعزيز القدرات والهيكل الوطني فيما يخص القانون الدولي الإنساني، وذلك تعاون كمان لتعزيز والقدرات الطاقم الطبي فيما يخص جراحات الحروب، وأيضا فيما يخص التعامل مع الحوادث الكيماوية والبيولوجية والإشعاعية والنووية. الحمد لله رب العالمين، يعني بدينا بداية حسنة، تعاون إلى أبعد الحدود مع اللجنة الدولية للصليب الأحمر. بدينا بعقد دورات وصرنا نتكلم تقريبا نفس اللغة واللغة الإنسانية وتقديم المساعدات، ونتمنى في المستقبل أن تكون عندنا ورش تدريبية تعاونية، وربما تنطلق المساعدات من سلطنة عمان إلى أماكن أخرى بالتعاون مع اللجنة الدولية للصليب الأحمر. حقيقة من خلال تجربة التعاون بين وزارة الخارجية وبين السلطنة وكل الجهات في السلطنة ولجنة الصليب الأحمر تجربة ناجحة، وتجربة كلانا يجب أن يعززها، ونأمل إن شاء الله من لجنة الصليب الأحمر أن تعزز من وجودها في السلطنة، وأن تعزز من المركز اللوجستي الموجود في صلالة، بحيث أنه لا يقتصر على خدمة الوضع في اليمن حاليا. ونعتقد أن بإمكان المركز اللوجستي في صلالة أن يخدم نشاط الصليب الأحمر الدولي في كل المنطقة، سواء في القرن الأفريقي أو في أماكن أخرى في منطقة الخليج أو في الشرق الأوسط. ولذلك نتطلع إلى مزيد من هذا التعاون في كافة المجالات.